السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكما العادة ملعب الحسيمه، وهذه المرة غنشوفوا واحد الصورة وغنفصلوها مزيان، وانتم قولوا لي واش عندي الحق ولا غير كنهضر ولا ما كنفهمش ولا يمكن ما كنفهمش. المهم انه هاد الصورة هي اخر صوره بانت الملعب الحسيمه الجديد، ويعني اللي كنشوفه انا هو انه كاين تشوه في التصميم، تشوه كبير جدا. ما نعرف واش انا ما كنفهمش في هذا ال domaine ولا انه عندي الصح، الله اعلم. المهم انتم اللي فاهم شي حاجة في هذا الشيء يقول لي. كنشوف ان هذا ال étage الثاني فيعني شيء مشوه بواحد الدرجه، ما عرفتش انا واش مازال غيديروا شي حاجة هنايا ولا مازال غيعوجوهم شوية ولا هذا الشيء راه يعني كيبان لي مشوه. فكنتمنى انكم يعني تحلوا لنا هذا الشيء، واش هذا الشيء طبيعي او ان هاد يعني هاد التصميم هو كنشوفوا بحال داك التصميم ديال المسارح وداك الشيء القديم، الله اعلم.